ها ما يحجون. ما يجاوبك غير ميت ابو الهلس. قال هذا عمر جاك حجي. جاك عمر، جاك خالي يحكي وياك، قاعد تسمعه؟ يلا سولف عمر. يلا صورك علاوي، صورك صورك. ها ادري يا عمر شجرة نوح، والله العظيم سقيتها راح توصل للسيل. هيا علاوي صورها تعال. ها جاب لي اياها بس ما يقبل، لا يبات ولا يتعشى، يقول ارد ارجع. والله يقول عنده شغل، يقول يوم اللي كانت واجي جاي خاصة انا وعمر. عمر نجي. يلا اليوم يرجع هو ان شاء الله في مال. لا ما يحتاج. بس شو ابويا ما يحكي وياي. ها؟